أستاذ، هناك يعني نظرية التفكيك لفيلسوف دريدا، صح؟ فهذا يعني تفكيك أو طريقة التفكيك أو نظرية التفكيكية ما هي؟ وما رأيك في تطبيق هذه التفكيك في قراءة وتفسير النصوص الدينية؟ ما رأيك؟ يعني لا، يعني لست خبيرا. أولا يعني أنت عفوا أولا أنت يعني توضح لنا ما هي التفكيكية عند دريدا. يعني لست خبيرا يعني بدرجة، يعني من الأول. يعني أنا يعني من أئمة الفكر، تاريخ الفكر الأوروبي، هيجل أهتم بنيتشه، ولكن يعني فكرة التفكيك عند دريدا يعني كما أفهمها أنا وأشجع الكل أن يقرأها يعني لأنفسهم، يعني وليس يعني عن طريقي أنا. لا نستطيع أن نفهم ونتعامل بفكرة التفكيك عند دريدا إلا بإطار التاريخ الفكري الأوروبي وعبر القرون. يعني من البداية الكنيسة الكاثوليكية، وهي يعني كأنها دولة، يعني مع جيش وأرض وأراضي وكل شيء. وبعد ذلك يعني الكنيسة البروتستانتية، يعني والحرب الأهلي المستمر ما بين الكنيستين. وعند الحداثة مثلا نيتشه الذي يقول إن قد مات الله وقتلناه نحن ورفزناه. يعني وهذا وبعد وكل هذا التاريخ، يعني لا نستطيع أن نفق أو أن نخرج نيتشه وهذه مبادرته هذه في موت الرب. لا نستطيع أن نتعامل مع نيتشه إلا بإعطاء الحرب الأهلية بين الكنيستين. يعني مثلا لا نستطيع أن نتعامل مع دريدا إلا بإعطار نيتشه إلى آخره. فدريدا بالسبعينات في القرن العشرين يتحدث يعني كأنه من الأساس ومن البيئة التي كانت يعيش ويدرس فيها ليس لديه أي ثقة بأي نص، يعني ولا دينية ولا فلسفية إلى آخره. وهو كأنه يرى الأهمية الثقافية لنص ما، مثلا نصوص الفلسفة من هيجل، نصوص الفلسفية من كانت، والنصوص الدينية من الإنجيل. يعني ما كان يعرف دريدا عن الإسلام إلا يعني بأواخر حياته قليلا عن المخابرات فكان ليس لديه أي ثقة، وهو لا يؤمن بأي نوع من الحق أو الحقائق التي ما وراء الطبيعة. من هذه الموقف فكرة التفكيك إنه كيف نتلاعب مع النصوص. يعني عندنا النصوص ونستمتع بالنصوص ونستمتع بالقراءة ونحب أن نفكر. وأنا يعني أستمتع بأن أخذ مثلا نص من هيجل أو نص من كانت وألاعب بها، وأحاول أن أفرجي لقرائي بأن النص يقول كذا، ولكنه لا يقول هذا بالحقيقة، يقول بالعكس بالحقيقة.
يعني فهو لا يهتم، وهو ضد فكرة إنه شخص هيجل كان يقصد أن يقول هكذا. وهو يقول لا، شخص هيجل مات ولدينا النص ونستطيع أن نتلاعب به ونستطيع أن نخلق منها أفكار جديدة لنا، ونحن يعني نمسك ونسيطر على المعاني التي نصادرها يعني من النصوص ونتلاعب ونستمتع. فكيف نطابق هذا الأسلوب على النصوص الدينية؟ مستحيل، لأنه أو ممكن فقط عن طريق يعني علمانية تامة، بما أننا نصل إلى نص الديني بدون أي نوع من الإيمان، وبالعكس بالثقة إنها غير صحيحة. بعد هذا نستطيع أن نتلاعب، يعني يقول هذا لا يقول هذا، نستطيع أن نأخذ منها معاني من عندنا نتلاعب بها بثقة إن الرب غير موجود. يعني فقط عن هذا الطريق نستطيع أن نستعمل يعني فكرة التفكيك، وهذا الطريق يعني عكس ومستحيل لكل واحد يريد أن يشارك بالنصوص الدينية يعني جديا وخضيعا يعني كمؤمن. يعني مستحيل. شكرا.